الحمد لله الذي جعل من المسلمين ورزقنا من الطيبات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، خصوصا على أفضل البشر بعد الأنبياء بالتحقيق أمير المؤمنين أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، وعلى ناتج بالصديق والثوب أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه، وعلى كامل الحياء والإيقان أمير المؤمنين عثمان بن عفان، وعلى غالب كل غالب أمير المؤمنين علي بن أبي طالب، وعلى الإمامين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنه، وعلى أمهما سيدة نساء فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها الحمزة والعباس رضي الله تعالى عنه، السائر الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله تعالى أعلى وأعلى وأجل وأتم وأهم.